حباباتي، كي راكم؟ هذه مده ما شفتكمش وما سمعتونيش كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما وليداتكم. اون فا كومونسي ان شاء الله على كتاب ربي. اليوم راني جيتكم بلا جينواز، غادي خدمتها ديجا وكملتها البارح في الليل ووجدتها باسكو ديجا درت لكم ان غاتو تاع لا جينواز ان تارت، وريتها لكم كاع كيفاش نصنعوا لا جينواز. بون باش ما نطولش عليكم، جيت لكم باش اليوم اون فا كوفرير لو غاتو تاعنا افيك كوا. بون الاولى غادي نخدموا لا كريم بور. لا كريم بور غادي نخدموها ماشي افيك لو بلون دوف، نو سون لوف. غادي عندنا هنايا 500 غرام تاع بور، عندي هذا سي لو فاني ايسي، وعندي ان كويير سوب دو كريم شانتيي بلانش، فوالا. وعندي ان بو دو نيسلي كونسونطري تاع 370. انا جو فو بروندر 300 غرام. au lieu je mets le sucre, j'ai enlevé le sucre وغادي نخدمها بالنيسلي. اوكي، à la place de sucre j'ai pris le lait concentré. فوالا، غادي نبدو الاولى بالدهن تاعنا. الزبده مارغارين عندي 500 غرام هنايا، دو بوا تاع 250. نبدو نطلعوا الدهان تاعنا هو الاول. فوالا كيما قلت لكم حبيباتي، نبدو الدهان تاعنا نباطو غير بالعقل واحد 5 مينوت لا 2 مينوت. فوالا نحبس وكندير هذيك هايوينه سي ان كويير سوب باش تشوفوا مليح بيان غارني. باردون، فوالا كما قلت لكم. وغادي ندير هاوينه فاني اون بودر باش يجي الكو تاعه بيان ريحه شابه. ونبدا تاني نباتي هذاك اللاطه غير بلا بروميير فيتاس. هو تاع الدهن تاعي هكا. فوالا كتشوفوا حبيباتي، دروك هاوينا النيسلي عندي كما قلت لكم. شوفوا au lieu de sucre je mets pas le sucre, je veux mettre à la place de sucre, je veux mettre le lait concentré, c'est le Nestlé. Voilà, elle est là, je te montre la marque, elle est ici. Voilà, Nestlé, le lait concentré. غادي نبدا ندير غير لا مواتي بسم الله، وتكوني دايره فريجيدير ومن بعد تخرجيه. ديري غير بتيتا بتيت، ما ديريش كلشي ديريكت. هنا 397 غرام، انا غادي ندير بريسك غير 300 غرام با بلوس في 500 غرام تاع بور. فوالا غادي نزيد تاني النيسلي كما قلت لكم. غادي ديري غير بتيتا بتيت هكا حتى تكملي 300 غرام تاعك. فوالا حبيباتي، هذه هي لا تيكستور تاع لا كريم بور تاعنا، كتشوفوا فيها. فوالا هاهي هنا كتشوفوا كيفاش دايره، ما شاء الله خيا نضيق. دروك غادي نديرها دو كوتي انايا ونجيب لا غاناش نوريكم كيفاش غادي نطلعها. اوكي، باسكو la tarte تاعنا on va la farcer à l'intérieur avec la ganache. فوالا وليت حباباتي كما قلت لكم لا كريم بور راني خدمناها، شفتوا كي خرجت ما شاء الله. دوك درتها انايا دو كوتي في الفريجيدير، دوك بالخف خرجها باسكو سي لو بور و لو بور سا ديفيان دور ابري. بون دروك انا جبت لكم لا غاناش هاهي وينه، خدمتها البارح في الليل. درت 400 مليلتر دو لا كريم ليكيد بلوس 250 تاع شوكولا اولي ولا شوكولا نوار. درتها البارح في الليل، لازم تخلوها انوي كومبلي. خليتها وجبدتها دروك باش هاهي وين تشوفوا فيها كي راهي.
كاع ناشفه. دوك اش ندير انا، غادي نديرها فيها ريسيبيون اخر ونعاود نطلعها بالباتور، فهمتوني؟ نعاود نهودها هنا باش ما تجينيش الريسيبيون تاعي صغير، نطلعها حتى تولي لي كوم ان كريم شانتيي بيان فيرم. فوالا تشوفوا دروك غادي نطلعها بسم الله. نبدا غير بالان، ما تطلعي لا كريم شانتيي تاعك نورمال، ما تزيدي لها والو، غير لا غاناش تاعك تطلع بيان كوم يلفو سيتو. فوالا تشوفوا فيها كي ولات لي كوم لا كريم شانتيي هايله بيان فيرم. فيها فوالا تشوفوها فوالا كيما هكا. دروك انا شندير غادي نعمرها هنايا في لحم، نعمرها في لاطوش هادوي تاعي هايوينه، ونخليها باش نفاخسي بها لاطاخ. دروك انا غادي نعمر هنا ومن بعد نوريكم كي نبداو نديرو الديكوراسيون تاعنا تاع الكاطو. فوالا حبيباتي وليت لكم هاي لا جينواز تاعي، قلت لكم البارح راني درتها خليتها نشفت كاع، قسمتها دي 4 طرونش راهم هنا، وجدت السيرو تاني البارح ودرت فيه فاني. كيما قلت لكم صنعت السيرو البارح، درت ان فير دو تاع 220 مليلتر مع ان فير دو سكر كريستاليزي، خليته قد ما غلى بيان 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 واحد كالكوس مينوت، واحد 1 مينوت 2 مينوت غير يغلي توخريه، ودرت معاه لا غوم دو فاني. ها هو هنا شوفي دي لا كولور، ها هي. دروك غادي نبدا نفانسي كيما هكا. نبدا عندي هاك وكنا كاع غادي نديرهم كيما هكا، ومن بعد نوريكم كي نبدا نفخسي فيها. هذه غادي نقلبوها باش نديروها نعرفوا راهي بلاصتها نيشان. فوالا كيما هاك. فوالا راك تشوفوا فيها ها هي هنا. نوريكم انا درت بابي كويسون هنايا باش كاع زعما لي غوشوت اللي نديرهم اللي يطيحوا لي، بعد نقلع غير البابي كويسون ونحطها هي باش تبرد لي في الفريجيدير. دروك عندنا لا كريم بيغ ها هي وينه. بسم الله نقلعوا لها في الاليمونتير. فوالا حبيباتي كيما قلت لكم كان عندي هذاك فيستوني اللي صنعته بالشوكولا، ها هوينا درته كاع لو تور. فوالا حبيباتي وليت لكم دروك هاي وينا جبت هادو درت لي فلور هاهم هنا بلا كريم بيغ وخليتهم في الكونجيلاتور شويه يشدوا رواحهم مليح باش نديرهم اونطر هادو لي ديكور تاع الشوكولا. فوالا فوالا حبيباتي هاي هنا من بعد ما بردات تشوفوا فيها، شوفوا كي خرجتها زدت درت لها هادو لي بول هاهم هنا ودرت في لي فلور تاني. فوالا غير دير دوك نقسم نشوفوا خواتاتي كي جات من الداخل ان شاء الله. بسم الله شوفوا حبيباتي كي جات من الداخل، نقسم معاكم في الداخل. فوالا شوفوا ها تكونوا على غاناش تجيكم علامه. فوالا شوفوا من الداخل، شوفوا هنا شوفوا مسقيه علامه كريم بيغ يعني غادي مع النيسلي تجي مانيفيك. قلت لكم حاجه روعه روعه روعه.
فوالا هذه اون تارت باش هكا لا نوفيل اني ان شاء الله تكون عندكم اون ايدي. Au lieu de crème chantilly, il faut changer un petit peu. La crème à beurre. À l'intérieur, c'est la ganache. À l'extérieur, la ganache aussi. La ganache à l'intérieur, c'est la ganache remontée. Il faut la remonter bien fermée. Et après, dirouha à l'intérieur. Ou تسقوا لي الاخرى تاعكم. ومن الفوق الديكور هذوك لو شوا تاعكم كما تحبوا. فوالا. والديكور كما قلت لكم هادو ديروا دي شوكولا فوندو نورمال ومن بعد تصنعوا لي موتيف اللي راكم باغيين كونجلوهم ومن بعد تزوقوا بهم. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا كما قالك في حسن الظن تعجبكم وديروها وتنجحوا فيها ان شاء الله كما قالكم. ولا بروشين فيديو وبمناسبه هذه لا طارت اللي صنعتها ان شاء الله نتمنى ان بون انيفرسير بور ما نياس اكرام. فوالا قبل 100 عام ان شاء الله حبيبتي.